هو كاين البشر، كاين الجانب الرياضي والامور الخاصه. احنا نتكلموا الجانب الرياضي. Il a donné beaucoup pour le club، il a pris des titres اللي ما داهم حتى واحد. donc la Champions League africaine بالنسخة الجديدة تاعها، ربما ما زلنا نستناو quelques années باش كش ما تخرج لنا بارادو هذو. يعني احسن رئيس في الاندية الجزائريه. Normal. C'est actuellement، تهدر بالارقام، c'est le meilleur président، ولازم نكل له الاحترام، والحياة مملوءة بالاخطاء. هذه لو كان ما كانش كاين الاخطاء، ربي ما يتكلمناش على التوبه. قلنا لي يخطئ يتوب، parce que نخطئوا كل يوم، y a des erreurs. هذه الامور هذه ما ندخلوش، لازم هذه تراسي عليها. Faut faire une séparation، فرق ما بين الانسان واموره الخاصه. انا رياضيا c'est quelqu'un qu'il faut lui tirer chapeau، بارك الله فيه pour ce qu'il a donné l'Entente، وربي ان شاء الله يحلو حاله ان شاء الله.